السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غندير واحد لابليكاسيون تاع لابليكاسيون علاش على لا كونتينيتي ديال فونكسيون سور ان انترفال. دونك نبداو بلا لا بروميير كيستيون. دونك لابليكاسيون نبداو بلا بروميير كيستيون. لا بروميير كيستيون شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا دون شاك دي كا سويفون مونطري كو لا فونكسيون اف عطاونا تروا تاع لي فونكسيون تمايا. قالوا لنا في كل حاله تمايا مونطري كو اف اي كونتينيو سور سون انسومبل دو ديفينيسيون. اذا نبداو بلا فونكسيون الاولانيه. اذا قلنا كيبان لي هادشي شويه بحال مضبب. اذا قلنا اف دو اكس شنو هي كتساوي اف دو اكس؟ كتساوي 4 اكس زائد 5 على اكس او كاري بلس 3 هادشي كامل فوا سينوس دو اكس. هادي هي لا فونكسيون اللي عندنا. اذا اول حاجه نحددو لونسومبل ديفينيسيون. دونك قلنا دي دو اف هي لو دومين دو ديفينيسيون. اذا شنو كيساوي؟ كيساوي لي زيكس ابارتين ار لونسومبل تاع لي زيكس ابارتين ار. علاش؟ لان عندنا هنا اكس تيلكو شنو الا رديتو البال هنا فين كاين المشكل السينوس راه معرفه على ار ما كاينش المشكل. اذا هنايا كاين عندنا غير هذا الكسر، خص المقام يكون كيخالف صفر. اذا تيلكو اكس على بيسونس 2 بلس 3 خصها تكون كتخالف زيرو. اذا فوقاش اكس كاري زائد 3 كتخالف صفر هذه راه صحيحه بوغ توت. اذا قلنا كل كو سوا بوغ توت كل كو سوا اكس ابارتين ار عندنا شنو اكس او كاري سوبيريور اوغال ا زيرو. الوغ شنو الا زدنا هنا 3 دونك غتعطينا اكس على بيسونس 2 بلس 3 غتكون كبر مناش من 3 و 3 راه سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك هادي راه ديما تخالف صفر. علاش؟ لانها كبر قطعا من صفر. اذا دونك دي دو اف اذا شنو دي دو اف؟ هي لونسومبل تاع لي زيليمون تيلكو هادشي ديفيرون دو زيرو. وهادي عندنا بوغ توت اكس ابارتين ار عندنا هادي ديما ديفيرون دو زيرو. دونك شنو لونسومبل ديفينيسيون؟ هي كلشي هي ار كامله. دونك عندنا دي دو اف كتساوي ار. مزيان. دونك شنو خصنا نمونطريو دابا؟ قالوا لنا هنايا غنمونطريو بان اف راها معرفه على ار. اذا اللي خصنا نمونطريو هي مونطرون كو لنبين ان مونطرون كو اف اي كونتينيو سور ار. دونك شنو هي اي بالنسبه شنو هي ار بالنسبه لا بروبوزيسيون اللي درنا ولا ليكزامبل نخدموا على هاد ار هي اي في هاد الحاله. اذا هادي نشوف اذا اش كتلاحظوا هنا بوزون. اذا نشوف واش غندير. غناخذ هاد لا فونكسيون غنسميها اف واحد وهادي غنسميوها اف جوج. اذا بوزون اف واحد دو اكس تساوي 4 اكس زائد 5 على اكس او كاري بلس 3 اي غناخذ اف جوج دو اكس غناخذها هي سينوس دو اكس. اذا قلنا اف واحد ايتيون فونكسيون مالها ايتيون فونكسيون راسيونيل دونك بويسكو اف واحد هاد لا فونكسيون هادي ايتيون فونكسيون راسيونيل. دونك شنو كتقول لنا هاد لا بروبريتي هادي؟ عاود لي هاد ليكزامبل اش كتقول لنا؟ شوفوا ليكزامبل 3. ليكزامبل واش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان توت فونكسيون راسيونيل اي كونتينيو سور سون انسومبل دي ديفينيسيون. لونسومبل ديفينيسيون تاع هادي راه هي ار. اذا بويسكو اف واحد هادي اف واحد مالها راه فونكسيون راسيونيل دوك غتكون كونتينيو على لونسومبل ديفينيسيون تاعها. وشنو هي دي دو اف تاع واحد؟ هي ار كامله. علاش؟ لان هادي ما عمرها ما تساوي صفر. اذا بويسكو اف 1 ايت اون فونكسيون راسيونيل الوغ اف واحد مالها اي كونتينيو سور ار اللي كتساوي دي دو اف واحد. انا مجموعه التعريف تاع الداله هادي راه هي ار. علاش؟ لان هاد اكس كاري بلس 3 راه المشكل اللي يقدر يكون هنا هو يكون المقام كيساوي صفر. راه ما عمره ما يساوي صفر. علاش؟ لانه ستريكتومون بوزيتيف. غنمشيو دابا للسينوس. اي قلنا
اي اون اف جوج. اف جوج مالها؟ اف جوج دو اكس هي السينوس. ردوا معايا البال تما في ليكزومبل 3 في ليكزومبل 4 شنو قالوا لنا تما؟ بان لي فونكسيون السينوس والكوس راه سون كونتينيو على ار. اذا اي اون اف جوج اي كونتينيو على شنو؟ على ار. دونك ولا بار سويت، وبالتالي الا اش كتلاحظوا هنا اف واحد مضروبه في اف جوج اشنو كتساوي؟ هنا اشنو هي اف واحد مضروبه في اف جوج؟ اف واحد مضروبه في اف جوج راه هي اف. اذا شنو عندنا؟ عندنا اف واحد كونتينيو على ار، وعندنا اف جوج كونتينيو على ار. غنمشي لكم لهاد لا بروبوزيسيون هادي. اشنو درنا في لا فيديو اللي فات؟ اشنو درنا؟ قلنا بان الا كانوا عندنا جوج تاع لي فونكسيون اف و جي كونتينيو على واحد لانترفال، الانترفال اش خدامين دابا هو ار. الوغ شنو تبعوا معايا شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لو برودوي اف و جي، شتي لو برودوي هنايا؟ لو برودوي راه غيكون كونتينيو على اي. وشنو هي اي عندنا في هذه الحاله؟ هي ار. اذا عندنا شنو؟ عندنا اف واحد كونتينيو على ار، وعندنا اف جوج كونتينيو على ار. دونك البرودوي تاعهم اللي هو اف في هذه الحاله غادي يكون كونتينيو على ار بار سويت اللي كتساوي كونتينيو سور ار اللي كتساوي شنو؟ دي دو اف. دوكا حنا مونطرينا بان اف راه كونتينيو على ار. هاهي بار سويت اف كونتينيو. علاش اف؟ لان شنو هي اف؟ ما هي الا اف واحد فوا اف جوج. اذا بويسكو اف هي اف واحد فوا اف جوج، وعندنا اف واحد كونتينيو على ار و اف جوج كونتينيو على ار، دابري ديك لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان البرودوي تاع دو فونكسيون كونتينيو على واحد لانترفال البرودوي تاعهم غادي يكون كونتينيو. نرجعوا لابليكاسيون تاعنا دابا. غندوزو لا فونكسيون الثانيه. لا فونكسيون الثانيه شنو هي؟ اذا قلنا اف دو اكس شنو كتساوي؟ هي لا فالور ابسولو تاع اكس موان 3 بلس اكس بلس 1 على اكس او كاري بلس اكس بلس 1. اذا شنو غنمونطريو؟ اذا مونطرون كو اف. اذا السؤال شنو هو مونطرون كو اف مالها اي كونتينيو سور شنو؟ سور دي دو اف. اذا اول حاجه غنحددو دي دو اف ديتيرمينون دي دو اف. اشنو هي دي دو اف؟ هي لونسومبل ديفينيسيون تاع اف، ولا نقدروا نقولوا لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. دونك اون دي دو اف هي لونسومبل تاع لي زيليمون دو ار تلكو شنو؟ تلكو اف دو اكس ابارتين ار. اذا شنو هي دي دو اف؟ هي لونسومبل تاع لي زيكس ابارتين ار تلكو اف دو اكس اي كالكولابل. من اخر هي لي زيليمون اكس بحيث اف دو اكس نقدروا نحسبوها. اذا فوقاش نقدر نحسب هذا الشيء؟ هنا بالنسبه لا فالور ابسولو راه ما كاينش المشكل. هنا بالنسبه لهذا الكاس خص المقام يكون كيساوي صفر. اذا اكس ابارتين ار تلكو شنو؟ تلكو اكس او كاري بلس اكس بلس 1 خصو تكون كتخالف خصو يكون كيخالف صفر. مزيان. اذا هنا غنمشيو نديروا للطابل نديروا طابلو ولا طابل سين تاع البولينوم هادي. ندور الورقه. اذا اول حاجه باش نديروا لو طابل سين تاع واحد ترينوم تاع شنو هي ترينوم؟ هي بولينوم دو دوغري 3. باش نديروا واحد الطابل سين تاع واحد البولينوم دو دوغري 3 دو دوغري او دي 2 اسمحوا لي. باش نديرو طابل سين تاع شي حاجه كتكتب على هذا الشكل هذا اي اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، هذه كنسميوها بولينوم دو دوغري 3 ولا كنسميوها ترينوم. علاش ترينوم؟ لان فيها 3 تاع لي مونوم، المونوم دو دوغري 2 المونوم دو دوغري 1 وهنا المونوم كونستانت. هنا غير خص يكون ا كيخالف صفر باش ما نطيحوش في بينوم ولا بولينوم دو دوغري 1. باش نديرو هنا طابل سين شنو كنديرو؟ كنمشيو لا ميثود اللي هي ايتيليزابل بزاف، ولا هي شنو؟ هي نمشيو نستعملو دلتا. دونك اون دلتا تاع اكس او كاري بلس اكس بلس 1 شنو كتساوي؟ هي بي كاري اللي هي 1 او كاري، هذه هي بي في هذه الحاله عندنا ا هو 1 بي هو 1 و سي هو 1. دونك هي بي كاري موان 4
فوا ا موان 4 ا سي، اذا ناقص 4 ا سي هي واحد مضروبه في سي اللي هي واحد. الا حسبنا هادشي غنلقاو ناقص 3. دونك نكتبها. دونك اشنو حنا بغينا نديرو الطابلتين على ار. تبعوا معايا هنا واش كاين ملي كيكون دلتا سالب، ملي كيكون لي ديسكريمينو نيجاتيف، واش هادي عمرها كتساوي صفر. اذا ليكواسيون راه نادمي با سوليسيون على ار. اذا اشنو هو لو سين تاعها هادي ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف، لو سين تاع هاد لو ترينوم هادي هو لو سين دو ا. اشنو هو ا في هاد الحاله هو واحد، واشنو هو لو سين تاعو هي بلس. دونك pour tout x appartient à r كيف ما بغى يكون x في هذا الانترفال هذا اللي هي r، اشنو عندنا؟ قلنا شنو؟ قلنا x وكاري بلس x بلس 1. اشنو هو لو سين تاعها؟ ديما ستريكتو، ما كايناش زيرو، ما عمرها ما كتساوي صفر، معنى اخر غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك دي دو اف اشنو هي اللي عقلتو؟ دي دو اف هي لي زيليمون ابارتير ا تيلكو شنو؟ تيلكو x وكاري بلس x بلس 1 ديفيرون دو زيرو. وحنا شنو لقينا؟ لقينا بان بوغ توت اكس ابارتين ار هادي توجور ستريكتومون بوزيتيف، ما عمرها ما تساوي صفر. اذا شنو هي دي دو اف؟ معنى اخر هادي راه ديما كتخالف صفر بوغ توت اكس ابارتين هي ستريكتومون بوزيتيف، ما عمرها. شوف هنا ما كايناش او ايكال، ما كايناش او ايكال. دونك هاد لو ترينوم هادي راه ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتين ار. دونك دي دو اف هادي راه ما عمرها ما تساوي صفر. دونك راه اي عدد نقدروا نحسبوا ليه الصوره تاعو بلا فونكسيون اف في هاد الحاله. دونك دي دو اف هي الور دي دو اف في هذه الحاله هي ار. اذا دابا شنو غنمونطريو دابا؟ نحاولوا نمونطريو دابا بان لا فونكسيون اف راها شنو؟ راها كونتينيو على ار كامله. قلنا الى عقلتو شنو هي لا فونكسيون اف دو اكس؟ La fonction f هي la valeur absolue تاع i de x moins 3 plus شنو؟ plus x plus 1 على x au carré plus x plus 1. مزيان. يلا انتبهوا معايا دابا اون بوز. شوف اش غنحط؟ غنحط اف واحد دو x هي دو x moins 3. مزيان. اش غنحطو الثاني؟ غنحط اف دو اكس هي شنو؟ هي لا فالور ابسولو تاع اف دو 1 دو اكس اي اف 3 دو اكس غنحطها هي اكس بلس 1 على اكس كاري بلس اكس بلس 1. مزيان. قلنا اف 1 مالها؟ هادي راه بولينوم دو دوغري 1 كنسميوها، ولا كان عندها تسميه اخرى هي بينوم. علاش؟ لان فيها جوج تاع لي مونوم، داكشي علاش كنسميوها بينوم. هاد لا فونكسيون هادي كونتينيو على اش من انترفال؟ هادي راه بولينوم. ردوا معايا البال هنا. شنو كتقول لنا ديك لا دوزيام اكزومبل؟ شنو كيقول لنا؟ بان توت فونكسيون بولينوميال راها متصله على ار. دونك قلنا اف 1 مالها اي كونتينيو سور ار. علاش؟ لان اف واحد بولينوم كار f1 est un polynôme. مزيان. polynôme هي حدودية. car f1 est un polynôme. Donc puisque f1 est une fonction polynomiale, donc غتكون f1 continue على r. مزيان. دونك ردوا معايا البنات شنو كتقول لنا هاد شنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون 4؟ لا بروبوزيسيون 4 شنو كتقول لنا؟ الا كانت واحد لا فونكسيون اف كونتوني على واحد لانترفال اي، كيفاش كتكون لا فالور ابسولو تاع اف؟ حتى هي كتكون كونتوني على اي. اذا شنو عندنا دابا؟ عندنا حنا في هذه الحاله عندنا اف ا كونتوني على ار، دونك حتى لا فالور ابسولو تاعها غادي تكون كونتوني على ار. هادشي اللي كتقول لنا لا بروبوزيسيون 4. لا بروبوزيسيون 4 شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان الا كانت واحد لا فونكسيون اف كونتوني على واحد لانترفال اي، alors شنو لا فونكسيون لا فالور ابسولو تاع اف
حتى هي كتكون كونتينيو على اي. دابا عندنا في هذه الحاله فاش خدامين اي في هذه الحاله هي ار. دونك عندنا اف واحد كونتينيو على ار. دونك اشنو اف جوج اشنو كتساوي اف جوج؟ حيدوا لي زيكس. اف جوج اشنو كتساوي لا فالور ابسولو تاع اف واحد. هاهي غير حيدوا هنا اكس وحيدوا هنا اكس. عندنا اف جوج كتساوي لا فالور ابسولو تاع اف واحد. وكي دايره اف واحد؟ اف واحد راه كونتينيو على ار. دونك غتكون لا فالور ابسولو تاع اف واحد اللي هي اف جوج حتى هي كونتينيو على ار. هادشي دابري لا بروبوزيسيون 4. دونك اي كونتينيو سور ار. دونك عندنا اف جوج كونتينيو على ار. نرجعوا لهادي. دونك دابا هادي كي دايره دابا شنو هي اف جوج؟ الا رديتو لها شنو هي اف جوج؟ عوضوا هنا لا فالور، عوضوا هنا اف واحد غتلقى هي. اذا هذه كامله هذه هي شنو؟ هي اف جوج. اذا شنو هي اف؟ هي اف جوج زائد هذه. اش هذه شنو سميتها؟ سميتها اف 3. هذه هي اف 3. اذا قلنا شنو؟ اف 3 مالها ايتيون فونكسيون مالها شنو كنسميوها ديك لا فونكسيون؟ بولينوم على بولينوم. شنو كنسميوها؟ كنسميوها راسيونيل. هاهي est une fonction rationnelle. اشنو قالوا لنا تمايا في ليكزومبل 2؟ قالوا لنا بان في ليكزومبل 3 قالوا لنا بان toute fonction rationnelle est contenue sur son ensemble de définition. اشنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع هذا الشيء اللي قلنا ما عمره ما يساوي صفر. اذا هذه راه ديفيني على ار. دونك هذه اف 3 est une fonction rationnelle. alors f 3 puisque f3 est une fonction rationnelle donc غادي تكون كونتينيو على دي دو اف تاع دي دو اف تاعها. واش هي دي دو اف تاع هذه؟ هي ار. الور اي كونتينيو سور شنو؟ سور دي دو اف 3. واش هي دي دو اف 3؟ راه هي ار. اذا شنو مونطرينا دابا؟ مونطرينا بان اف جوج. اشنو هي اف جوج؟ مونطرينا بان هذه كامله هاد لا فالور ابسولو تاع هذه راه كونتينيو على ار. ها هي. ومونطرينا قلنا بان هذه راه كونتينيو على ار. دونك كيفاش غيكون لاصوم تاعهم؟ رجعوا لهنايا اسمحوا لي. اشنو كتقول لنا هذه؟ ردوا معايا في لا بروبوزيسيون 1. شنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون 1؟ الا كانوا جوج تاع لي فونكسيون اف و جي الا كانوا كونتينيو سيغ واحد لانترفال كيفاش كيكون لاصوم تاعهم؟ لاصوم تاعهم حتى هو كيكون كونتينيو على داك لانترفال اي. دابا لانترفال اي اللي عندنا في هذه الحاله هو ار. اذا قلنا شنو؟ ولا بار سويت. وبالتالي بار سويت شنو؟ اف عندنا اف جوج كونتينيو على ار وعندنا اف 3 كونتينيو على ار. دونك اف جوج بلس اف 3 اشنو كتساوي؟ اف جوج بلس اف 3 راه هي اف. انا ردوا البال غير ملي تحيدوا اكس حيدوا اكس في كلشي. دونك اف جوج بلس اف 3 اللي كتساوي اف مالها هنا عندنا اف جوج كونتينيو على ار وعندنا اف 3 كونتينيو على ار. دونك دابري لا بروبوزيسيون 1 اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لا سوم تاع دو فونكسيون كونتينيو على واحد لانترفال كيكون هاد لاصوم كامل اللي هو اف في هاد الحاله كيكون كونتينيو على داك لانترفال اللي هو ار في هاد الحاله. دونك هادي دونك بار سويت اف جوج بلس اف 3 اللي كتساوي اف. انا نساو معايا دابا اشنو غنقولوا على اف جوج بلس اس 3؟ واش كونتينيو على ار دابري لا بروبوزيسيون 1؟ دابري لا بروبوزيسيون 1 تمايا راه لاصوم تاعهم غادي يكون لاصوم تاعهم ادي سيري بحالك واش باغي تقرا الماط ولا سيري بحالك سير تنعسي راه الليل هذا. دونك اشنو اف جوج بلس اف 3 والله الا نسيتنا كاع فاش بغينا نقولوا واخا نعاود. اف جوج كي دايره كونتينيو على ار وعندنا اف 3 كونتينيو على ار. دابري لا بروبوزيسيون 1 لا بروبوزيسيون 1 تما شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لاصوم تاعهم غادي يبقى كونتينيو على داك لانترفال عاش خدامين اللي هو ار في هذه الحاله. وشنو هي هاد لاصوم هذا؟ هاد لاصوم راه هو اف. دونك بار سويت هادشي مالو اي كونتينيو اشنو؟ سور ار. مزيان حنا جاوبنا على لا فونكسيون مونطرينا بان لا فونكسيون الثانيه راه كونتينيو على ار. دابا غندوزو لا فونكسيون الثالثه. قلنا شنو؟ قلنا لدينا اف دو اكس شنو كتساوي في هذه الحاله؟ هي اكس كاري موان طونجون دو اكس موان زه. دابا واش غندير؟ هي اكس كاري موان زه موان طونجون دو اكس. اذا قلنا شنو؟ اذا نتابعوا معايا
هاد لا فونكسيون هادي مديفيني علاش من لونسومبل اكس كاري موان زان غتكون معرفه على ال توت فونكسيون بولينوميال راها ديفيني على ار. اذا هذه اكس كاري موان زان راها مديفيني على ار، ما درت والو غير هذيك موان زان سبقتها وموان طونجونت هي. وشنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع الطونجونت؟ اذا هذه معرفه على ار ما فيهاش المشكل. اشنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع الطونجونت؟ قلنا شنو الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون طونجونت اشنو هو ار، وغنحيدو منها الدائره مثلثيه. هذا هو المحور تاع الطونجونت. الدائره المثلثيه ما معرفاش في لي زابسيس كيرفيلي اللي كاينين هنا وهنا، ما معرفاش في هادو اللي كاينين هنا وهادو، ومعرفه على ار، معرفه على ار كامله الا الاعداد اللي كاينين هنا وهنا. هادوك الاعداد بما انهم كاينين في واحد المستقيم تما اللي هو منحني داير كنسميهم افاصيل منحنيه ولا دي زابسيس كيرفيلين. هاد الاعداد اللي كاينين هنا وهنا كنقدروا نجمعوهم في واحد الكتابه كاملين. اشنو هي الكتابه؟ هي بي سور 2 بلس كا بي هنا افيك كا ابارتين زد ان اونتي ريلاتيف. اذا شنو هي الدومين ديفينيسيون تاع الطونجونت؟ معرفه على ار كامله، غير خصنا نحيدو هادو. داكشي علاش درنا بريفي هنايا، غنحيدو الاعداد الحقيقيه اللي كيتكتبوا على هذا الشكل ولا لي زابسيس كيرفيلي اللي كاينين هنا وهنا اللي هما كيتكتبوا على هذا الشكل. اذا هنا في هذه الحاله هذه معرفه على ار وهذه معرفه على هذا لونسومبل. اذا شنو هي في نظركم لونسومبل ديفينيسيون تاع دي اف؟ هي هذه نيت. دونك دي دو اف دومين ديفينيسيون هو نفسه. علاش؟ لان هذه ما غتاثرش، هذه معرفه على ار. اذا البلاصه فين الطونجونت مديفينيه غادي تبقى اف حتى هي مديفينيه عليها. دونك هي تاع الطونجونت اللي كتساوي، نحيدو هادشي اللي كتساوي ار، نحيدو منها الاعداد اللي كيتكتبوا على شكل بي على جوج زائد كا بي. هادشي بوغ توت كا ابارتين زد. هادي بوان فيرغولي مزيان. معنى اخر اف معرفه على كل شيء الا هادو اللي كيتكتبوا على الشكل بحال بي على جوج، بحال 3 بي على جوج، بحال مزيان. دابا ماش غندير اون بوز لنضع، غنوضع اف واحد دو اكس كتساوي، غنوضع هادي داله اكس كاري موان زد، وغادي نوضعو اف جوج دو اكس هي طونجونت دو اكس. صافي. اذا قلنا اف واحد دو اكس مالها؟ هي فونكسيون بولينوميال. دونك غتكون معرفه، غتكون ديفيني، ماشي غتكون ديفيني، غتكون كونتينيو على ار كامله. مزيان. اف واحد راها غتكون معرفه على ار، ياك؟ بما انها معرفه على ار وغادي تكون كونتينيو على ار. علاش؟ ها هي دوزيام اكزومبل. شنو كتقول لنا؟ بان توت فونكسيون بولينوميال راها كونتينيو على ار، ولكن حنا محتاجين غير هادي. بمعنى اخر حيدنا ديك ار، حيدنا من هادي زيليمون. بما انها كونتينيو على ار وهاد لونسومبل هادي دي دو اف راها كاينه وسط ار. اذا بما انها كونتينيو على ار، انا الا كانت عندنا شي فونكسيون، انا اسمحوا لي غنص، الا كانت شي فونكسيون معرفه في هاد لونسومبل هادي او دي كونتينيو على هادشي، الا كانت كونتينيو على هاد لونسومبل نسميها بي. الا كانت واحد لونسومبل هنا الداخل تاعها سميناها ا. هنا ملي تكون شي فونكسيون كونتينيو على بي، دونك راه غادي تكون كونتينيو على ا. علاش؟ لان ا ضمن بي. اذا هاد لونسومبل هادي راها كاينه وسط ار. شتي هاد لونسومبل كامله راها ضمن ار. اذا هاد اف واحد هي راها كونتينيو على هاد لونسومبل. اذا اون بارتيكولي غتكون كونتينيو على هاد لونسومبل هادي في هاد الحاله هادي هي ا وهادي هي بي. عندنا اف واحد كونتينيو على بي، ولكن هادي راه شنو درنا؟ راه مشينا لار وحنا نحيدو منها، حيدنا منها هادو. اذا غادي تنقص، اذا غتولي هاد لونسومبل راه ضمن هادي. اذا بويسكو اف 1 كونتينيو على ار راه كاينه في ليكزومبل جوج. اذا بويسكو كونتينيو على ار، اذا اون بارتيكولي غادي تكون كونتينيو على هادي. اذا قلنا اف واحد ايتيون. معنى اخر شنو؟ ملي تكون شي فونكسيون بولينوميال غتكون كونتينيو على اي انترفال تعطاكم. صافي. قلنا اف واحد ايتيون فونكسيون بولينوميال
alors f1 est continu sur هاد l'ensemble اللي هي دي دو اف. زين. et on a اف جوج. اشنو هي اف جوج؟ هي الطونجونت. شوفوا معايا ليكزومبل 5. اشنو قالوا لنا في ليكزومبل 5؟ في هذا ليكزومبل هذا قالوا لنا بان لا فونكسيون طونجونت اي كونتيني سور توت انترفال انكلو دون سون انسومبل دي ديفينيسيون. قالوا لنا بان الطونجونت راها كونتيني على اي مجال ضمن مجموعه التعريفيه، اون بارتيكولي بالنسبه للمجموعه التعريفيه. عندنا الطونجونت كونتيني على مجموعه التعريفيه. وشنو هي المجموعه التعريفيه؟ هي هذه. وشنو هي هذه؟ راه هي دي دو اف. اذا قلنا اللي كتساوي الطونجونت هنا. ردوا البال ديما اشنو درت للطونجونت هنا؟ حيد اكس. ديما ملي تحيدوا هنا اكس حيدوا اكس، حيدوها هنا وهنا، غتولي اف جوج كتساوي طونجونت. اشنو عندنا الطونجونت؟ عندنا الطونجونت هي كونتيني على مجموعه التعريفيه اللي هي هذه وشنو هي هذه؟ راه سميناها شي راه متساوي مع دي دو اف. اذا قلنا طونجونت لا فونكسيون اف جوج اللي هي طونجونت اي كونتيني شنو سور. قالوا لنا تما بالنسبه ليكزومبل ساك بان لا فونكسيون طونجونت راها كونتيني على مجموعه تعريفها وعلى اي مجال ضمن مجموعه التعريف. استعملوا داكشي اللي قلت لكم هنا. اذا سور دي الدومين تاع الطونجونت اللي هو في هذه الحاله الدومين تاع الطونجونت هو دي دو اف. اذا اش كتلاحظوا هنا؟ عندنا اف واحد متصله على دي دو اف، وعندنا اف جوج متصله هي كونتيني. عندنا اف واحد كونتيني سور دي دو اف، وعندنا اف 2 كونتيني على دي دو اف. دونك كيفاش غادي يكون الفرق تاعهم ولا الصوم تاعهم والجداء تاعهم؟ غادي يكون هنا وقت ما يكونوا عندي جوج تاع لي فونكسيون كونتيني على واحد لانترفال، لا الصوم تاعهم ولا ديفيرونس تاعهم والبرودوي تاعهم ديما كيبقى كونتيني على داك لانترفال. دونك ولا بار سويت، وبالتالي بار سويت اشنو درنا هنايا؟ اذا بار سويت اف واحد ناقص اف جوج. اشنو هي اف واحد؟ ردوا لنا شنو هي اف واحد؟ هي اكس كاري موان زا. هذه هي اف واحد ناقص اف جوج. هذه هي اف جوج. اذا اف واحد ناقص اف جوج شنو كيساوي؟ كيساوي اف. وحنا اش كنعلم انه شنو كنعلموا؟ اون سيكو بان اسمي لا ديفيرونس تاع جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو على واحد لونسومبل، لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى كونتينيو. دونك اف 1 موان اف 2 اللي كتساوي اف مالو اي كونتينيو سور انا نساوي هذه كتساوي اف. عندنا اف واحد ناقص اف جوج، هذه متصله على دي دو اف واف جوج متصله على دي دو اف. اذا كيفاش غيكون الفرق تاعهم؟ قلنا لكم بان الفرق ولا لا الصوم زائد ولا الجداء ديما كيبقى متصل على نفس المجموعه فين اف واحد واف جوج متصلين. وشنو هي هذا الفرق هذا؟ راه هو اف. اذا شنو مونطرينا دابا؟ حيدوا دابا هذه، اذا شنو غنقولوا؟ بار سويت اف اي كونتينيو سور دي دي اف. وراه داكشي اللي قالوا لنا مونطريو في البروميير كيسيون الداله الثالثه. ندوزو دابا لا كيسيون ديال la question de شنو قالوا لنا soit j'ai la fonction définie par on a g de x شنو كتساوي هي راسين كاري تاع x moins 2 على 4 moins x. مزيان. اذا قالوا لنا تما لا كيسيون شنو هي montrer que g est continu sur l'intervalle de 4 fermé في 2 ou ouvert في 4. montrant que لنبين أن montrant que G est continu sur شنو الانترفال تما؟ سواء اللي كيساوي نسمي داك الانترفال اي ماشي مشكل صافي. اذا شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بان هاد الداله هادي راها كونتينيو على هاد الانترفال، وخصنا نمونطريو بان هادي كونتينيو على الانترفال باش نستعملوا ديك لا بروبوزيسيون. شنو بروبوزيسيون؟ نستعملوا لا بروبوزيسيون 3. واخا تبا ما يرجع معنا. تبعوا معايا اون بوز. غنسمي هادي اف واحد وهادي اف جوج، ولا غنسمي هادي اف واحد وهادي جي واحد. اون بوز اف واحد دو اكس شنو كتساوي؟ راسين كاري تاع اكس موان 2. مزيان.
اون هي شنو؟ غنحط اف دو اكس، غنحط اف دو اكس هي اكس موان دو. اون كي دايره اف، هاد الاف هادي بولينوم ياك، بولينوم كي دايره توت بولينوم يكونتيني على شنو؟ على ار صافي. وهاد الانترفال مالو راه كاين وسط ار، هاد الانترفال هذا راه كاين وسط ار، اذا لا فونكسيون اف راه غتكون كونتيني على الانترفال. ولا بطريقه اخرى شتي لا فونكسيون بولينوم مديفيني على اي انترفال، دونك اون اف est une fonction مالا polynomiale donc elle est هاد الاف هادي continue sur i اللي كيساوي جوج كات. علاش؟ لانه كاين ضمن ار، لان هاد الانترفال كاين ضمن ار انكلو دون ار. مزيان، دوك حنا سالينا اف اي قلنا بوغ توت اكس ابارتيان لهاد الانترفال هذا. كي دايره ديك اكس واخا اش كتعني هاد اكس ابارتيان هنا؟ كتعني بان اكس محصور بين شنو؟ بين جوج و 4. نحاولوا نقطروا هاد اكس ناقص جوج، دونك نقص اكس ناقص جوج، نقص هنا جوج، نقص كلشي في جوج، جوج ناقص جوج زيرو، هنا نقص جوج هي 4 ناقص جوج هي جوج. اذا كي داير هاد اكس ناقص جوج؟ اذا شنو هي هاد اكس ناقص جوج؟ راه هي اف دو اكس. اذا انتبهوا معايا شنو بغيت ندير. عندنا اف كونتينيو على هاد الاي وكي دايره كبر من صفر. رجعوا لينا شنو كتشوفوا شنو كتقول لنا هاد اللعيبات. تبعوا معايا في اخر بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بان شوف معايا شنو هو الشرط بعدا الاولاني، هو سي اف هاد الاف هادي شنو هو الشرط؟ هو تكون كونتينيو على اي. مزيان، ها هي هاد اف هادي راها كونتينيو على اي. مزيان، واش حنا شرينا مع الشرط الاولاني. وشنو هو الشرط الثاني؟ سي لا فونكسيون اف اي بوزيتيف سور اي. هنا بوغ توت اكس ابارتيان لاي عندنا اف دو اكس راه بوزيتيف، راه كبر من صفر. الور شنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ الور شوفوا معايا تبعوا معايا هنا. الور الراسين دو اف غادي يكون كونتينيو على اي. دونك دابري ديك لا بروبوزيسيون، دابري لا بروبوزيسيون 4 ولا 5 ودي، الور الراسين تاع اف دو اكس ولا الراسين دو اف مال هادي، هاد الراسين دو اف اي كونتينيو سور اي اللي كيساوي عندنا في هاد الحاله جوج 4. رجعوا معايا دابا لهنا نشوفوا شنو هي الراسين دو اف. هنا شنو هي الراسين؟ هادي هي اف، هاد اكس كا، هادي اكس موان دو هي اف. اذا شنو هي الراسين دو اف؟ راه هي اف واحد. ما درت والو، غير حيدت دوك لي زيكس. ملي تحيدوا لي زيكس حيدوهم بجوج. اذا اف واحد مالها دابا؟ هذه هي اف واحد، الراسين دو اف اي كونتينيو سور اي. وشنو هي الراسين دو اف واحد؟ راه هي اف واحد. اذا شنو مونطرينا دابا؟ مونطرينا بان اف تاع واحد، مونطرينا بان هاد لا فونكسيون اللي كاينه الفوق راها كونتينيو على هاد الانترفال. شنو بقى لنا؟ بقى لنا نمونطريو هادي. سوا واحد اكس ابارتيان لاي اللي هو دو كات. ردوا البال، هاد الكات راه خارجه. الو شنو هي اكس؟ كنتمي دونك راه اكس محصوره بين جوج او تساوي و4 قطعا. الو شنو نتوما معايا؟ اشنو كاين في المقال؟ كاين 4 ناقص اكس ياك. شوفوا معايا هنا في المقال 4 ناقص اكس. انا نمشي نأطر هادي خصها ما عمرها ما تساوي صفر. 4 ناقص اكس، دونك غنهز هاد اكس وغنديها لهنا. دونك شنو دابا ما نقدر نقول بان اكس راه صغر من 4. صافي، ما كتهمنيش اكس كبر من جوج، كتهمني غير اكس صغر قطعا من 4. الو شنو دونك نهز هاد اكس وغندير لهاد جي، دونك غتبقى هنا صفر، غتبقى هنا 4 ناقص اكس. دونك شنو وشنو هي ديك 4 ناقص اكس؟ 4 ناقص اكس شنو سميتها؟ واخا
الا خديت ديك 4 ناقص اكس وسميتها سميناها هنا واقيلا، لا ما سميتها، نسميها اف جوج دو اكس، هي اف جوج دو اكس. اذا كي دايره ديك اف جوج دو اكس راها ستريكتومون بوزيتيف. معنى اخر ملي غتكون ستريكتومون بوزيتيف معنى اخر، شوف شنو كاين هنا ستريكتومون ما كاينش او ايكال، دونك راه اف جوج دو اكس اللي كتساوي 4 ناقص اكس راها تخالف صفر. علاش؟ لانها كبر قطعا من صفر، دونك راه ما عمرها ما تساوي صفر. الو راه شنو اف جوج مالو راه تخالف صفر سور اي. مزيان، شوفوا مع هاد لا بروبوزيسيون هادي. اي قلنا واخا قبل مازال ما كملتش، اي قلنا اف جوج مالها شنو هي اف جوج دو اكس؟ راها عباره عن بولينوم بالضبط، بينوم بولينوم دوغري 1. دونك توت بولينوم يدي في كونتينيو على اي انترفال. دونك اي قلنا اف جوج اي كونتينيو sur l'intervalle I اللي كيساوي 2 4 fermé en 2 et ouvert en 4 car علاش؟ لأن f juge tout simplement est une fonction polynomiale. مزيان، إذا شنو كتلاحظوا هنايا؟ عندنا f جوج كونتينيو على اي وما عمرها ما كتساوي صفر. تبعوا معايا شنو كتقول هاد لا بروبوزيسيون، كتقول لنا بان الا كانت شي جي متصل على واحد لانترفال اي، الا تبعوا معايا على جي، الا كانت جي كونتينيو على واحد لانترفال اي، والا كانت جي نو سانول با ما عمرها ما تساوي صفر. هادشي اللي دابا عندي هنايا، هاد اف جوج هي جي عندي تمايا في لا بروبوزيسيون. عندني اف جوج علاش ما سميتهاش جي؟ لان اصلا لا فونكسيون اللي عطاونا سميتها جي في لا كيسيون 2 في لابليكاسيون، داكشي علاش ما سميتهاش جي. اذا عندنا دابا تمايا هذيك الجي اللي كاينه في ديك لا بروبوزيسيون هي اف جوج. عندي هنايا عندي اف جوج ما نو سانول با ما عمرها ما كتساوي صفر على داك لانترفال اي. داك هادشي كامل اللي درت راه بغيت نبين بان اف جوج راه نو سانول با ما عمرها ما كتساوي صفر، ديما كتخالف صفر. علاش؟ لان كبر قطعا من صفر، كبر قطعا من صفر، دونك راه ما عمرها ما تساوي صفر على داك لانترفال. اذا انا بين دابا هادشي اللي هادشي نو سانول با. اذا وهي اصلا كونتينيو، ها هي مونطريتها بان اف جوج راه كونتينيو. علاش؟ لانها بولينوم. دونك كيفاش غيكون المقلوب تاعها؟ هاد واحد على جي كيفاش كيكون واحد على جي؟ كيبقى كونتينيو على بلا ما تديوها في اف على جي، ما غنحتاجهاش دابا، غير المقلوب تاع شي داله راه كونتينيو على اي. دونك عندنا اف جوج كونتينيو على اي، علاش؟ لانه بولينوميال، وعندنا ما عمرها ما كتساوي صفر. الور المقلوب تاعها واخا تبعوا معايا نساو هادشي اللي قلت لكم. هنا تبعوا معايا اف جوج اف واحد على اف جوج. هنا هادي كامله سميناها، هادي كامله سميناها شنو؟ سميتها هاد الراسين سميتها اف واحد، وهادي شنو سميتها؟ 4 ناقص اكس سميتها اف جوج. هاي اف جوج هي 4 ناقص اكس. دونك شنو هي جي؟ اف واحد على اف جوج راه هي جي، غير الا حيدتو هنا لي زيكس حيدو في لي زيكس كلشي. دونك اف واحد على اف جوج راه هي الداله جي. مزيان، كي دايره اف واحد، اف واحد راها متصله على هاد لانترفال، وكي دايره اف جوج متصله على داك لانترفال، ولكن اف جوج راه مونطريناها بانها ما عمرها ما تساوي صفر، هي هادي. دونك كيفاش غيكون اف على جي؟ انا خارج دالتين متصلتين على اي مع هذيك اللي كاينه في المقام ما عمرها ما تساوي صفر، كيفاش كيكون هذا الخارج هذا راه متصل على اي. دونك اف واحد على اف جوج، هنا اف واحد متصل على اي. مزيان، اف جوج متصل على اي، غير هنا خصكم تردوا البال، خصكم تمونطرو بان اف جوج راه ما عمرها ما كتساوي صفر. هادشي اللي درت هنا. اذا مونطريت بان اف جوج ما عمرها ما كتساوي صفر ومتصل على اي، وبينت بان اف واحد حتى هي راه متصل على اي. كيفاش غيكون هذا الخارج هذا؟ غادي يكون متصل على اي. وشنو هو هذا الخارج؟ راه هو جي. دونك اف واحد اي شنو هو اي في هذه الحاله؟
دابا غندوزو السؤال 3. السؤال 3 قالوا لنا ديتيرميني لي ريال ا بي ساشون كو لا فونكسيون اف ديفيني بار داك المرض كامل اي كونتيني سور لانترفال فيرمي موان 3 2. كتبوا شنو وقع تما. كاينه موان 3 تبعها 0 تبعها 1 ومن 1 كاينه 2. انتبهوا شنو وقع تما. عندنا الداله اف تما معرفها بثلاثه تاع الاجزاء، معرفها بثلاثه تاع الاجزاء. هنا من موان 3 هنا كاينه موان 3 ودي ماشي 3 من موان 3 تال 0 انا من موان 3 فيرمي داخله تال 0 خارجه. هاد الانترفال كامل اشنا هو التعبير تاع اف؟ هو داك التعبير الاولاني، هو التعبير الاولاني من 0 داخله من 0 داخله تال شنو تال 1 خارجه معرفه بالتعبير الثاني، ومن 1 داخله تال 2 داخله معرفه بالتعبير الثالث. في كل انترفال هنايا اف كتاخذ واحد الصيغه وكيدير هذيك لا فونكسيون كامله. قالوا لنا حددوا الا رديتوا البال في دوك الصيغ راه كاينه او بي، كاينه واحد شي قاعده تما او بي. قالوا لنا حددوا داك او بي باش تكون ديك لا فونكسيون كونتينيو على الانترفال موان 3 2. اذا اون تبعوا معايا شنو قالوا لنا ساشون علما ان اذا اون كي دايره اف مالها اي كونتينيو سور شنو سور موان 3 2. مزيان موان 3 2. اذا الانترفال هاد الانترفال كامله واش فيه 0 و 1؟ اذا في داك الانترفال راه كاينه 0 و 1. اذا هنا اف متصله على هاد الانترفال كامل. اذا بويسكو 0 و 1 كاينين في هاد الانترفال دونك اشنا هي بعدا شنو هي لا ديفينيسيون تاع اف كونتينيو على هاد الانترفال؟ هي بان اف راها كونتينيو سيغ تو لي زيليمون اللي كاينين في هاد الانترفال. اذا بويسكو 0 و 1 كاينين في هاد الانترفال دونك لا فونكسيون اف راه غادي تكون كونتينيو في 0 وغادي تكون كونتينيو في 1. دونك اف اي كونتينيو en 0 et aussi أيضا continue فاش continue في 0 و continue في 1. علاش؟ لأنها متصلة على هاد الانترفال. اشنو هي متصلة على الانترفال؟ هي متصلة على أي عدد كاين في داك الانترفال 0 1. غير هنا موان 3 و 2 غندويو على بالنسبه ل 2 غندويو غير على الاتصال على اليسار، وبالنسبه لموان 3 غندويو غير على الاتصال على اليمين. حنا داويين غير على 0 1. اذا راه 0 راه كاينين في الانترفال دونك غتكون متصله في 0 وغتكون متصله في 1. اشنو ديروا دابا في دماغكم؟ بان اف راه متصله في 0 ومتصله في 1. اذا قلنا اف مالها اي كونتينيو فاش غتكون كونتينيو في 0. نبداو غير بالزيرو. اذا شنو هي كونتينيو في 0؟ دونك اشنو هي لا ديفينيسيون تاع اف كونتينيو على واحد الانترفال؟ دونك بويسكو اف اودي على واحد ليليمون ملي تكون اف متصله في واحد العدد دونك غتكون متصله على اليمين وغتكون متصله على اليسار. دونك اف مالها اي كونتينيو ا غوش اشنو هي متصله في 0 دونك غتكون متصله على اليسار وغنتصله من اليمين. حنا انا هنا غنستعمل غير اغوش. اذا كونتينيو اغوش اون 0. اذا بويسكو لي كونتينيو اغوش دونك لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب ل 0 اغوش تاع اف دو اكس غادي تكون كتساوي اف دو 0. الور لا ليميت كون اكس طون فير 0 اغوش اشنو هي دابا باش غنعوض اف لي اكس؟ هنا اكس كيقرب لصفر على اليسار ماشي على اليمين، على اليسار. ها هي صفر و اكس كيقرب هنا اكس كاين في شي بلاصه هنا. دونك اش من صيغه غنستعمل الصيغه. علاش؟ لان بويسكو هنا اكس كيقرب لصفر ولكن ماشي ادروات خديت اغوش. اكس كيقرب لصفر اغوش اذا اكس كاين هنا. دونك اش من صيغه غنلقى؟ الصيغه الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه؟ غناخذ الصيغه الاولى. دونك اشنو هي اف دو اكس؟ غناخذ الصيغه الاولى هي جوج ا اكس اس 2 ناقص 3 بي. اشنو كتساوي؟ كتساوي اف تاع صفر. اذا فين كاينه تما اكس كتساوي صفر؟ ها هي
اكس في الصيغه الثانيه. الصيغه الاولانيه راه اكس غير قاطعه من صفر، اكس ما كيساوي صفر. فين كاينه اكس كيساوي صفر؟ كاينه في الصيغه الثانيه. اذا الا بغيتي تحسب الصوره تاع صفر غتستعمل الصيغه الثانيه. علاش؟ لان تمثل عندي اكس او يساوي صفر. اذا اشنو هي الصوره تاع صفر؟ هي فيما نمشي للصيغه الثانيه وفيما لقيت اكس غنعوضها بصفر، غتعطينا جوج في صفر ناقص بي زائد ا. مزيان. الور غنمشي هنا غنحسب هنا لا ليميت. هذه بولينوم ياك، هذه بولينوم دو دوغري جوج. اذا فيما لقيت اكس غنعوضها بصفر. اذا تعطينا جوج ا فوا صفر أس 2 ناقص 3 بي تساوي هنا جوج في صفر هي صفر، تعطينا ناقص بي زائد ا. اذا تستلزم هنا هادشي كامل اشنو هي صفر أس 2 هي صفر، دونك هادشي كامل يعطينا صفر. دونك تعطينا ناقص 3 بي تساوي ناقص بي زائد ا. دونك تعطينا هنا غنهز هاد ناقص 3 بي وغندير هاد الجهه، تبقى لنا صفر تساوي شنو؟ ناقص 3 بي ملي غتمشي هنا تولي 3 بي، غتولي زائد 3 بي ناقص بي زائد ا. دونك تعطينا بان صفر تساوي شنو؟ 3 بي ناقص بي هي جوج بي زائد ا. عقلوا على هادي مزيان. قلنا اف اي كونتينيو متصله في واحد ياك. شنو مونطرينا قبيله؟ شنو قلنا هنا؟ قلنا راها متصله في واحد. اذا بما انها متصله في واحد دوك غتكون متصله في واحد على اليمين وعلى اليسار. دونك اف اي كونتينيو حتى هي غناخد اغوش في واحد. اذا شنو هي متصله في اغوش؟ دونك لا ليميت كون اكس طون فير 1 اغوش اكس صغر من واحد تاع اف دو اكس غادي تكون كتساوي اف تاع واحد. الوغ لا ليميت كون اكس طون فير 1 اغوش تاع اف دو اكس. ردوا معايا هنا اكس كيقرب لواحد و اكس صغر من واحد. اكس كيقرب لواحد وصغر، دونك اكس راه كاين هنا ماشي ادروات. غنبدا نقرب لواحد ولكن اغوش. اذا اش من صيغه ناخذ؟ غناخذ الصيغه الثانيه. ناخذ الصيغه الثانيه. شنو هي الصيغه الثانيه؟ هي 2 اكس موان بي بلس ا. شنو كتساوي؟ دابا بغيت نحسب اف تاع واحد فين كاينه اكس او تساوي واحد. كاينه في الصيغه الثالثه، دونك هي 4 في واحد. غنستعمل دابا الصيغه الثالثه ناقص ا. اذا تستلزم يعني نمشي هذه بولينوم ياك. دابا بغيت نحسب الليميت في واحد غنمشي غنعوض. دونك غتعطيني جوج في واحد ناقص بي زائد تساوي 4 في واحد اللي هي 4 ناقص ا. تستلزم جوج في واحد هي جوج، دونك هي جوج ناقص بي زائد ا تساوي 4 ناقص ا. نجمعو كلشي في جهه وحده، نجيب كلشي لهاد الجهه صافي. دونك غتعطينا جوج جيب 4 غتعطينا ناقص 4 ناقص بي ها هي زائد ا، وهاد ناقص ا غترجع لها تولي زائد ا تساوي صفر. جمعت كلشي لهاد الجهه. اذا جوج ناقص 4 هي ناقص جوج ناقص بي زائد جوج ا تساوي صفر. دابا معايا اش غندير؟ هاد جوج ا غنسبقها ها هي ناقص بي ها هي، وهاد جوج غندير هاد الجوج غتولي جوج. دونك غنلقى واحد النظمه هي غنلقى بان جوج بي زائد ا تساوي صفر. ها هي نجمع هادي وهادي عاوتاني. هادي غنلقى بان جوج ا ناقص بي تساوي جوج. اذا عطاتنا بان ا زائد جوج بي هادو غير قلبتهم الجمع تاع بي ها هي ا ها هي جوج بي تساوي صفر. وشنو اخر؟ وجوج ا ناقص بي تساوي جوج. اذا شنو قلنا نلقاو؟ غنلقاو بان ا زائد جوج بي تساوي صفر، وجوج ا ناقص بي تساوي شحال قلنا؟ جوج. ديرو هنا تكافئ، نمشيو للتكافؤات. عندنا الحق نشوف تكافؤات. يلا اشنو غنديرو هنا؟ نستعمل التأليفة الخطية. تابعوا شنو غندير؟ غنمشي لهادي غنضرب هنا في ناقص جوج باش ملي نجمع تعطينا صفر. دوك غنضرب المعادله الاولى كامله في ناقص جوج. دوك تعطيني ناقص جوج ا. هنا جوج في ناقص جوج هي ناقص 4 بي تساوي شحال؟ في صفر في ناقص جوج هي صفر. عطاتنا جوج ا ناقص بي تساوي جوج. هنا غنحتفظ هنا غادي نحتفظ بهادي، وهنايا غندير المجموع.
اذا ناقص جوج ا زائد جوج ا هي صفر ا، ناقص 4 بي ناقص بي هي شحال؟ هي ناقص 5 بي. قلنا غنديروا المجموع، عطاتنا صفر زائد جوج اللي هي جوج. دونك تكافئ، دونك شحال كتساوي بي؟ دونك كتساوي بي شحال؟ ناقص جوج على 5. قسمت على 5 ودي ناقص غتولي هي ناقص جوج على 5. اشنو غندير دابا هنا؟ غنمشي نجبد هنا ا شحال كتساوي. دونك ا شحال كتساوي هنا بالزربه من هادي جبدو ا، دونك هي شحال؟ هي جوج زائد بي كلشي مقسوم على جوج. دونك عطينا بي صافي لقينا بي هي ناقص جوج على 5 الا ما غلطتش في الحساب، وهنا ا اذا فيما لقيت بي غنعوضها بناقص جوج على 5. دونك عطينا جوج زائد انا زائد بي، وشنو هي بي؟ هي ناقص جوج على 5. دونك عطينا ناقص جوج على 5 كلشي على جوج تكافئ. دونك ها هي بي تساوي ناقص جوج على 5. غير رجعتها للسطر الثاني. دابا نحسبو هنا ا. يلا شنو غنديرو هنا؟ نوحدو المقام. دونك هنا شحال عطينا؟ واخا تساوي نوحدو هنا المقام. دونك عطينا جوج هي 10 ناقص جوج كلشي على 5 كلشي على جوج. دونك عطينا شحال؟ 10 ناقص، دونك عطينا شحال؟ 10 ناقص جوج اللي هي 8 على شحال؟ هذا هو الكسر الكبير، على مضروبه في 1 على جوج اللي هي 5 على جوج اللي هي 10. نقدر هنا دونك هنا ا كتساوي نقسمو هنا على جوج وهنا على جوج. دونك عطينا 4 على 5 وبي عطينا هي ناقص جوج على 5. دونك حنا لقينا ا وبي. الى عجبك المحتوى ما تنساش دير جيم لا فيديو وتابونا معنا في لاشين. تهلاو في ريوسكم والله يعاونكم.